غلقوها غلقوها. هاي 17، bâtiment 17 اللي راهم يباتوا فيها الشناوه. ها électricité، تشوفوا دايرين électricité ليهم. ايوا ها هم غلقوا كاع les logements، يعني يباتوا هنا في ال rez-de-chaussée هنايا، باش ما تقولوش انا نكذبوا. شنو هو؟ راهم يباتوا لداخل، راهم لداخل، راهم لداخل، هم ساكنين، هم هنا ساكنين، هم هنا، هم هنا، هم لداخل، هم في الصالون. دار السيد مسكين. ها ما تقولوش راهم يكذبوا ولا. ها شوف لعبوا ال domaine تاع شناوة. ها باش تشوفوا باك بلي هم ساكنين، ماناش نكذبوا. فوقها كاين في ال premier étage. هذه bâtiment 17. ها شوف étage gaz eau TV. ها راهو colonne moteur تاع الغاز مغلوقه، colonne moteur تاع TV. ها مركب ال TV، مركب كلش خاوتنا. ها ها électricité، colonne moteur تاع électricité en chantier الك. ها ترقيم. هم ساكنين في ال rez-de-chaussée، هم ساكنين فيني. ها اسنا تشوف سامة، اسنا تشوف سامة. ها شو هاو الالو 3. ها ها الله يبارك. هاي ليك deuxième façade. ها شوف طاحت هذيك انت فرصيتوها. لا لا ها فرصيتوها، فرصات باش تشوفوا بأم عيونكم. ورا مفتوحة. تخرج. ها غلق علينا شنوي الباب. ها غلق عليا داري، غلق عليك دارك. نحطو خلاص صح درناه. والسيارة ما تمشيش، هما مشانتين غير واسمو اسمنا فيها واسمو وحده، فيها compteur وحده، بقى غير nettoyage. ها l'ascenseur ومركبين. ولا جيت هذه وشنو خلصها؟ هذه بيرو. مكازا بيرو. يا حمزة oui والله نعطوا لهم مهله نقتحم ما نقتحمش على سكناتنا، والله نعطوا لهم مهله، والله نقتحموا السكنة، والله العظيم باذن الله نقتحموا السكنة. ما نعط شوفوا ما تخدموناش وما توقفوش على السكنة ديالنا باذن الله، باذن الله كل واحد يعرف دارو، كل واحد يعرف برطمه تاعو، يجيب fourgon قشو ولادو يدخل يسكن. حقي quatrième tranche c'est bon notaire خلصناه. وين راه المشكل؟ وين راه المشكل؟ وين راه المشكل؟ المشكل في المسؤول. المسؤول واش من المسؤول؟ المسؤول تاع l'AADL، وزارة السكن تسال فيها، مديرية التعمير، مديرية التعمير تسال فيها. وين رانا رايحين؟ وين رانا رايحين؟ رحنا سبتمبر، اكتوبر، نوفمبر. هاد 3 شهور كانوا قادرين يخرجوا من هاد المعمعة. نقول لك المعمعة والغلطة هذه والتمرميده يخرجوا منها. خلاص c'est bon، كل واحد يعرف دارو، اللي يعرف دارو يجي، نعطوا لهم مهله. ما يخدموناش، ما يوفوش بالوعد ديالهم، على بالي هما ماشي تاع الوعد، ما راهم تاع الوعد لا والو. قالوا لنا في نوفمبر، وراه نوفمبر، راه janvier وراح، او راح جونفي او جاي فيفري، يجي mars، mars، avril، mai، juin، c'est bon. روحتينا وين؟ في سبتمبر ندورو سبتمبر واحد اخر تاع العام 2021. alors هذه رسالة المدير، مدير وكالة عدل، باذن الله، باذن الله نقتحموا كاع ديورنا. اللي انني كاري، كاع رانا كارين، كاع رانا مضرورين. كان اللي تحاوز، كان اللي راح يتحاوز، كان اللي يخرجوا ب l'huissier de justice. وين راح؟ انا داري فينيا ونشوف فيها، ندخلها بلا غاز بلا électricité، نتحمل مسؤوليتي. السلام عليكم، بركات. يد وحده c'est bon. ها شناوه ها. يد وحده ها. ها شناوه. Dégage, dégage. Dégage, dégage.